السلام عليكم. كي درتو مع البرد؟ كي درتو مع هاد الجو؟ الله يرحمنا بالشتاء. كي درتو نتوما وليداتكم خارج المغرب، داخل المغرب؟ هاد النهار راني جيت ندير معاكم واحد الفيديو ديال 1 كيلو د bébé بطاطا قصبيه. ها هي، كتعرفوا البطاطا قصبيه؟ ها هي كيلو، ها كيجي زوينه. هاد النهار جيت ندير معاكم ونشارك معاكم كي باش تشوفوا. هذا نص كيلو ديال bébé. بسم الله، توكلنا على الله. ها هو، هادي ثلاثة دروس ديال الثومه، جوج دروس ديال البصله. ها هي هذه معلقه الملحه، معلقه سكين لي الخرقوم، معلقه لي سكين جبير، معلقه الفلفل البزار كحلة. ها هي، هذه هي ديالو. ها هذه شوية ديال القزبر، ها هو كان عندي كنربطو، دابا غنديرو غير هكا. هذه هي الطريقة ديالها. هذا كاس ديال الزيت، ماشي دابا غنديرو حتى غنشحرو شويش باش كتدخل ليه فيه العطريه. الا درت لها الزيت، لا اللحم ولا الدجاج ولا كلشي كتهرب منه العطريه. دابا غنشحرو ان شاء الله يا ربي، عاد غنوريكم غندير له زويته. عاد هذه بطاطا قصبيه غادي نخضر بها. ها هي، ها هي، هذا هو. انا غنديها نشحرها. بسم الله، توكلنا على الله. دابا انا غنديرها غادي تشحر لي ان شاء الله، عاد غندير الزويته. انا غندير الزيت، عاد غندير بطاطا قصبيه ان شاء الله وغنوريها لكم. دابا تتشحر وندير الزيت، عاد نوريها لكم على ما تغلي وتشحر شويش. خليها تشحر لي، غنحركها وعاد غندير الزيت باش كتشرب ديك الوفاء ديال العطريه كلها والمليحه وكلشي. ها هي اللي صغيرة غنخليها واللي كبيرة غنفرقها. هذه البطاطا قصبيه، ها هذه كتجي احسن حال، حتى هي في شحال من فائدة فيها الدواء كله. هاد البطاطا قصبيه اللي صغيرة غنقسمها، اللي ما صغيراش غنخليها هكاك. ها دابا ها هي، هاني شحرتها، دخلت فيها المليحه العطريه كلشي. هادشي هذا عاد كياخذ منه. اما ملي درتو الزيت كيهرب الزيت، ما كتدخلش حتى فائدة في ديك اللحم او في ديك الدجاج او في. انا في الفرح وحتى كيغلى لي الحاجة عاد كندير الزيت باش ما كيهربليش على هذا. ها هو دابا، ها هو تشرب، ها نتوما كتشوفوا، ها هي كتغالى، ها هي شربت. انا غندير كويس زيت، بسم الله. ها هو صافي، هو هذا. دابا غنسد عليه غيطيب ان شاء الله يا ربي. ها هو غادي يطيب، غادي ندير له هاد الخضيره. هادي هي هادي اللي غنوريكم، هادي بطاطا قصبيه، هذا كيلو، ها هي اللي غنديرو. ها هو دابا ان شاء الله عاود منين نجي يطيبوا ونجي نصب للدراري ان شاء الله يا ربي غنوريكم كيفاش جا. ها هو ودابا عاد كيتشرب، لا من الملحة ولا العطريه ولا اي حاجة كتدخل في اللحم او كيتدخل في الدجاج. عاد كبوا الزيت من عندي، عطيها لكم من عندي، ديوها حتى تبدا تغلي لكم اللحيمه وتشرب ديك العطريه وتشرب كل شيء. هذه هي كنعطيكم انا سير المهنة، كنعطيها لكم بحال كنعطيها لوليداتي. تتغلى لكم اللحم، غلى لكم الدجاج، وكبوا عاد الزويته تشرب لكم داكشي كله، وكبوا الزويته وتشوفوا المذاق كيفاش كيجي. اللحيمه كتشرب والدجاج كيتشرب باش كيجي بنين. ملي كتكبيه وتكبي عليه الماء وتكبي عليه العطريه وديري الزيت، راه حتى فائدة ما كتدي والو، بحال اللي غير كتسلقوه. وهذا هو الطياب اللي كنعطيكم انا. ودخلوا لي وليداتي للقناة، انا كنوريكم بحال اللي كنوري لميمتكم خارج المغرب داخل المغرب. الله يسهل عليكم، دخلوا لي للقناة، عاونوني ب abonner، عاونوني بالتعليق، عاونوني ب j'aime، عاونوني بكلش. الله يسهل لكم بحال اللي كتعاونوا ميمتكم. كندير نعطيكم غير الحاجات الطبيعية، غير الحاجات اللي كندير لوليداتي. هانتوما كتشوفوا هو هذا. الا بغيتوا اللحيمه تجيكم زوينة، والا بغيتوا الدجاج يجيكم زوين. انا حتى الطياب كنطيب الافراح ان شاء الله يا ربي، عقبال كل واحد كندير له هاد الطياب، كندير له الطياب حتى كيشرب لي الدجاج الملحة، حتى كيشرب لي اللحم الملحة، عاد كنكب الزيت. هاني كنعطيكم سير المهنة ديالي اللي كندير انا. والتباقي اللي كل واحد على كل وشنو كيدير. دابا ما الطياب ما محدوش وانا كنوريكم بنياتي وليداتي، كنوريكم الطريقة اللي تاكلوا الحويجه على حقها وطريقه، لا الخضيره واخا غير عدس واخا هادي كلشي كنعطيه لكم على حقه وطريقه. والسلام عليكم، الله يلاقينا بشي سويعه. ودخلوا وليداتي، الله يسهل عليكم، ما غتخسروا والو، غديو غير الاجر وما تخسروا والو. وكنوريكم الحاجة طبيعية ان شاء الله يا ربي. اللي درتو كنشاركو معاكم، اللي درتو لوليداتي. لا لا لا. سكتي. سد عليه ان شاء الله. مني يطيب لي بيبي عاد غندير البطيطه. البطيطه قصبيه دغيا كتطيب، ما كطيبش في الطياب، بحالها بحال اللس، وفيها الفوائد بزاف هاد البطيطه هادي. والله يسهل عليكم خارج المغرب وداخل المغرب. الله يشافي ديك الفلسطين، والله يعطينا الشتا سيدي ربي يرحمنا بالمطر من عنده، البكمه والبشر. لا يحافينا، نطلبوا الله ما يحافينا شي، يعطينا المطر باش كياكل الغليم وتاكل البقر وتاكل كل شيء، وكل شيء قاصح. ودابا الله يكون في العام بنادم واقف على الحركة. الله يرحمنا بالشتا، الله يرحمنا بالشتا، ويرحم الفلسطين، ويعاون اللي كيخدم، واللي مريض الله يشافيه، واللي ما عندوش ربي يعطيه. الله يسهل على وليداتنا وليدات الناس خارج المغرب وداخل المغرب. وهاني جيتكم دابا طويبه، انا اللي قال هذا راني صايمه لا قبل الله، انا راني صايمه لا قبل الله، كنصوم الخميس والاثنين الى قبلها سيدي ربي. دابا هاني غادي على الفطور، هاني غادي نوجد. ها هي الطويبه اللي وريتكم. ها نتوما كي كتجي الدغيميره ديال المريقه ديال البطاطا ديال قصبيه. ها نتوما هذا هو الحيمه، هذه بطيطه. ها هي هانتوما كي كتجي، ها تبارك الله غا بحال البيض، وفيها الدواء والصحية الحمد لله عليها. خير مولانا موجود. هانتوما ها المريقه ديالو كيفاش كتجي، ها هانتوما المريقه ديالو كيفاش كتجي. هذه البطيطه ها هي، ها هي هانتوما كتشوفوا. دابا الدراري غياكلوا معايا في النوبة. ها هذه هي، شوفوا المريقه كيفاش كدير الجهة ديالو خاطرها. هانتوما وجربوها وليداتي وديروها والصحة والسلامة. هانتوما هذه بطاطا قصبيه دغيا كطيب، ما تغفلوش عليها دغيا كطيب، ولكن فيها شي بنه عجيبة ما عندي ما نقول لكم. وهذه المريقه ديالها هانتوما كتشوفوا، هذا ديال بيبي. دابا ان شاء الله انا صايمه، انا وجدت للدراري حتى هما ما جاوش، هما غيجيو غادي ناكلوا ان شاء الله. وشكرا خارج المغرب وداخل المغرب، ودخلوا وليداتي الله يسهل عليكم. ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime، ديروا لي التعاليق كتعجبني، وكنعطيكم وليداتي بحال اللي كنعطي لوليداتي. الله يسهل عليكم الا ما تدخلوا ديروا لي abonner وعاونوني، الله يفاجئها عليكم ان شاء الله يا ربي. اللي على برا الله يسهل عليه، واللي على الداخل الله يسهل عليه، واللي ما خدامش الله يجيب له رزيق، واللي خدام الله يزيده، الله يرحم واللي والديه ميتين الله يرحمهم، واللي حيين تهلاو فيهم، تهلاو في وليداتكم، ديروا الخير وليداتي ونساو. راه كيجي واحد الوقت اللي كيوقف معاك. الله اللي مريض الله يشافيه، اللي ميت الله يرحمه، واللي مبلي الله يعفو عليه بقدرة الله السميع العلي، ويعفو على ديك الفلسطين مساكن، ويسهل يرحمهم وينعمهم. الله يدخل ويجعل سيدي ربي يرحمنا حتى حنا بالشتا. المغرب يرحم الشتا بالمغرب، الشتا خاصنا المغرب خاصو غير الشتا، الخير كله كاين، خاصنا غير الشتا وليدات، نطلبوا الله البكمه والكلش. يا حبيب الله.